السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. من بعد ما شفنا في الفيديو الأول لي سيمي كونديكتور و جونكسيون بي ان وشفنا لا بولاريزاسيون ديريكت و انفيرس، دابا غادي نشوفو لي دغوات دو شارج. دابا كيفاش غادي نديرو نحددو لي دغوات دو شارج؟ دونك اول حاجة غادي نبداو اون ريجيم ستاتيك ومن بعد غادي ندوزو للريجيم ديناميك. دونك غادي نبداو بواحد لو شيما سامبل ديالنا فيها ريزيستانس فيها طونسيون كونتينيو و فيها ديود ديالنا، حيت دابا غادي نخدمو بديود واحد. دونك مزيان، دابا هادي هي في ديالنا، حيت في هي في بي موان في ان، في بي موان في ان. علاش؟ حيت هنايا بي وهنا ان، دونك سهم موجه لبي، دونك في بي موان في ان، بولاريزاسيون ديريكت. مزيان، دابا الا كان سوبيريور ا زيرو و الريزيستانس حنايا عندنا لو كورون كيدوز من البلوس للموان، ها هو هذا لو كورون ديالنا اي دي، و طونسيون كتكون لانفيرس ديال لو كورون. دونك غادي نطبقو ليكواسيون دو لا ماي، غادي نحصلو على ليكواسيون ديالنا او موان موان، دونك غادي تولي لنا او ايغال ا بلس يو ار بلس V. Donc E égale à UR plus V. Ou E égale UR هي R fois ID plus V. حنا شنو كنا شفنا في لي كاركتيرستيك ديال الديود؟ لي كاركتيرستيك ديال الديود كنا شفنا VP moins VN و شفنا ID. Donc ID en fonction de V كتكون عندنا لي كاركتيرستيك ديال الدروات كتكون على هذا الشكل اكسبونونسيالمون، كتكون على هذا الشكل. مزيان، دابا لا دغوات دو شارج اللي غادي نحددو ديال لو سيركوي ديالنا افيك لي كاركتيرستيك ديال الديود، داك الملتقى ديالهم هي اللي كتسمى بالبوين دو فونكسيونمون. مزيان، دابا غادي نحددو البوين دو فونكسيونمون ديالنا. شنو حنايا محتاجين؟ اي دي اون فونكسيون دو في. دونك هنايا غادي نخرجو اي دي ديالنا غادي تمشي هادي تجينا موان في سور ار plus E sur R. Donc, je vais donner ID en fonction de V. Si ID égale à 0, donc V, شنو غادي تكون عندنا؟ غادي نشوفو شنو غادي يخرج لنا هنايا. Donc, إلا درنا égale à 0, moins V sur R plus E sur R. Donc, إلا بغينا نحددو V, غادي تجينا هادي تمشي لهنا تولي لنا moins E sur R. الR مع البلس مع البلس غادي يمشيو، والR مع الR غادي تمشي. دونك V égale à E. دونك القيمة ديالنا غادي تكون هي E. دابا غادي نشوفو سي V égale à 0، غنشوفو اي دي شنو غادي تكون عندنا القيمة ديالها. دونك إلا درنا V égale à 0، اي دي غادي تكون عندنا هي E sur R، حيت 0 على R هي 0، دونك غتبقى لنا E sur R. مزيان، دونك دابا إلا جينا نكونو لا دغوات دو شارج ديال لو ديود ديالنا غادي تكون على هاد الشكل هذا. دونك لو بوين دو فونكسيونمون وهي هادي هي V0 وهادي I0. متفقين؟ دابا غادي نشوفو لي كاركتيرستيك ديال الديود ا جونكسيون بي ان. دابا غادي نشوفو كاع الحالات اللي غادي يكونوا عندنا. كاينين ثلاثه في الديود نورمال، ولكن هي غادي نجيو نخدمو بالديود زينر غادي يكونوا عندنا هي جوج ديال الحالات. غادي نشوفو علاش هي جوج الحالات، وهنايا كاينين ثلاثه ديال الحالات. دونك اول حاجه غادي نبداو بالديود ايديال sans seuil. Ça veut dire sans seuil, ça veut dire sans VD. شنو قلنا على VD؟ VD égale à 0,7 فولت. شوف ركزوا مزيان، هادي ديال الديود نورمال. في الديود زينر غادي نشوفو شحال غادي تكون. دونك VD sans seuil et sans résistance. Donc إلا كانت sans seuil sans résistance غادي نشوفو كيفاش غادي تكون. غادي تكون عندنا على هاد الشكل هذا، ها هي هادي غادي تكون هكا. دونك sans seuil و sans résistance. دونك مزيان، دابا غادي نشوفو en polarisation
inverse. Il a qu'une polarisation inverse. الديود ديالنا إلا كان على هاد الشكل هذا، إلا كان لو كورون ديالنا هادي يكون دايز من هنا، دونك شنو هادي تكون عندنا؟ هادي يكون عندنا سيركوي اوفير. هادي تكون على هاد الشكل، ها هي دي هنا هادي تكون بي وهنا هادي تكون ان، دونك هادي يولي عندنا سيركوي اوفير. لو كورون اللي هادي يكون دايز من هنا اي ايغال ا زيرو. وشنو هاد الحالة هادي؟ دونك في بي موان في ان inférieur et égal à 0. Donc, في هذه الحالة ديال VP moins VN inférieur ou égal à 0. Donc, إلا بغينا نشوفو en polarisation direct. Donc, VP moins VN supérieur à 0. Donc, شنو غادي يكون عندنا؟ Donc, الديود ديالنا غادي يكون PN. Le courant غيكون دايز من هنا، دونك السيركوي ديالنا غادي يكون هادي الديود ديالنا غيولي سيركوي كور سيركوي، سافو دير فيل، غادي يولي على هاد الشكل هذا. دونك دابا احنا شفنا ودابا هاد لا طونسيون ديالنا في بي موان في ان غادي تكون هنايا في بي موان في ان ايغال ا زيرو حيت فيل. دابا غادي نشوفو ديود افيك seuil, ça veut dire avec VD. نشوفو واش كيبان مزيان. دابا غادي نشوفو ثانيا ديود avec VD sans résistance. دونك الشكل ديالنا غادي يكون هكا. هادي ID en fonction قلنا de VP moins VN. غادي تكون عندنا على هاد الشكل هذا. دونك ها هي دي في دي ديالنا، هاد المسافه هذه شنو هي؟ هذه هي 0.6 فولت. مزيان. علاش كنا استعملنا سون سوي؟ حيت هاد المسافه هذه يمكننا نيجليجيوها، عليها نيجليجيناها ودرنا سون سوي سون ريزيستانس. دابا افيك سوي ولكن افيك سوي ولكن سون ريزيستانس. غادي نشوفو كيفاش لي فونكسيونمون ديالنا كيفاش اون بولاريزاسيون انفيرس. شنو الديود ديالنا؟ هادي يكون كيف ما العاده، هادي يكون هادي في، دونك هادي يولي لنا سيركوي اوفير. هادي في ديالنا، دونك غيولي لنا سيركوي اوفير. ولكن اون بولاريزاسيون ديريكت غادي يكون عندنا الديود ديالنا على هاد الشكل هذا. ها هي دي بي وهي ان، هذه هي في بي موان في ان. دونك شنو غادي يولي لنا؟ غادي يولي لنا فيه لا طونسيون سي في دي، هنا بي وهنا اي ان. دونك في بي موان في ان ايغال كوا؟ ايغال في دي. مزيان. دابا احنا شفنا ديال سون ريزيستانس ولكن افيك سي. مزيان. دابا غادي نشوفو ثلاثه diode avec VD et avec RD. Ça veut dire résistance ديال diode normal ديالنا. كيفاش هادي تكون؟ دائما هادي نشوفوا هادي تكون فيها واحد لا دغوات طونجونت. هادي تكون حيت علاش حنايا هي شفنا لا دغوات ديالنا ديال اللي كنا صوبنا ديال لا دغوات دو شارج كانت هكا، و لا دغوات دو شارج ولات لنا بحال هكا. علاش؟ حيت I D شنو لقيناها؟ هي موان في سور ار بلس او سور ار. زعما موان ان سور ار هي داك لي كويفيسيون ديالنا، حيت كانت عندنا بحال y ايغال ا اكس بلس بي. دونك ا هي موان ان سور ار. دونك لا بونت ديالنا لا دغوات ديالنا غادي تكون على هاد الشكل هادي. ولكن كون كانت عندنا ان سور ار غادي تولي لنا على هاد الشكل هذا. دابا حنايا افيك ريزيستانس غادي تكون عندنا داك لا بونت ديالنا غادي تكون على هاد الشكل هذا. ها هي دي افيك سوي افيك ريزيستانس. وهاد الريزيستانس شنو قلنا؟ هي 1 سور ار دي، حيت هاد لا دغوات هي 1 سور ار دي. ولكن كون كان جاتنا على هاد الشكل غادي تولي لنا موان 1 سور ار دي. مزيان. دابا الا شفنا اون بولاريزاسيون انفيرس غادي يكون عندنا الديود ديالنا ليكيفالونس ديالو هو سيركوي اوفير الا كان لو كورون دايز من هنا. ولكن
الا كانت بولاريزاسيون ديريكت غادي تكون على هذا الشكل هذا. دابا شنو الا كانت بولاريزاسيون ديريكت؟ غادي نحددوا لا طونجونت ديالنا كيفاش ليكواسيون ديالنا كيفاش غادي تكون. نوريكم كيفاش عاد غادي نصوبوها. المهم لا فونكسيونمون ديالو غادي يكون على هذا الشكل هذا. ها هو هذا لو ديود ديالنا ها هو. دونك شنو غادي يولي؟ غادي تولي فيه لا طونسيون في دي وغيولي فيه ريزيستانس اللي هو ريزيستانس ار دي كيبان مزيان. دونك غادي يكون هو في بي موان في ان هي في دي بلس ار دي. دابا كيفاش غادي نجبدو هاد لا طونجونت ديالنا؟ دونك هاد ليكواسيون ديالنا شنو هنايا؟ غادي ناخدو واحد الفا، غادي ناخدو طونجونت الفا. دونك شنو هي طونجونت الفا؟ هنايا هي اي دي en fonction de VP moins VN. Donc la tangente alpha égale à sinus et le cosinus. Donc sinus هو هذا. Donc il y a delta I sur شنو sinus et le cosinus. Donc il y a delta V. مزيان. دابا حنايا شنو باغيين نخرجوا؟ باغيين VP moins VN. Donc ها هي ديالنا هذه هي دلتا V وهذه هي دلتا اي. دونك شنو هي دلتا اي؟ دلتا اي هي اي موان زيرو. هي دي اي موان زيرو ça veut dire اي دي موان زيرو. و دلتا في هي في دي هي عفوا هي في بي موان في ان موان في دي. متفقين معايا؟ دونك هذه هي لا طونجونت. وشنو لا طونجونت الفا شنو كتساوي لنا؟ هي 1 sur RD اللي هي لا دغوات ديالنا 1 sur RD. مزيان. دابا غادي نجبدو VP moins VN. دونك الا طلعت هذه لهنا غادي تجينا VP moins VN moins VD égale à RD fois ID. دونك الا بغينا نجبدو VP moins VN égale à RD ID plus VD. وهذا الشيء هي اللي لقيناه. دونك في بي هذه هي في بي موان في ان. دونك في بي موان في ان ايغال ا في دي ها هي دي في دي بلس ار دي فوا اي، حيت لو كورون ديالنا غادي يكون دايز من هنا اي دي اي ديريكت هو هذا. دونك هذه هي هكا غادي نكونوا سالينا كاع لي فونكسيونمون كيفاش كيخدموا هاد لي كاركتيرستيك ديال الديود. دابا غادي نشوفوا لي بوين دو فونكسيونمون ديال كل وحده. اول حاجه غادي نبداو بهذا اللي كنا ديجا صوبناه. هذا لا دغوات ديالنا شنو قلنا؟ هي كتكون هنايا او وهنا او سور ار. دونك شنو هو التقاطع ما بين لا دغوات ديالنا لا دغوات دو شارج ديال لو سيركوي و الكاركتيرستيك ديال الديود؟ هذا هو الكاركتيرستيك ديال الديود. دونك التقاطع ديالو موياي. دونك البوين دو فونكسيونمون ديالنا شنو غادي تكون؟ البوين دو فونكسيونمون شنو هي هنايا اي دي وهنا في. دونك اي دي غادي تكون هي او سور ار وهنا غادي تكون عندنا زيرو، حيت ما كاين حتى حاجه في هنايا. الا سقطنا غادي نلقاوها زيرو. غادي نشوفوا هنايا في البوين دو فونكسيونمون ديال هذه. الا جينا نديرو لا دغوات ديالنا على هذا الشكل، دونك التقاطع ديالهم هي هذه. دونك لو بوين دو فونكسيونمون ديالها غادي تكون في الاي دي غادي تكون ها هي دي غادي تكون هي اي دي زيرو. اي دي زيرو خصنا نحددوها. و هذه البوين دو فونكسيونمون ديالها هي في دي. دونك في دي غادي تكون عندنا معطيه، ولكن اي دي زيرو ما غاديش تكون عندنا. يمكننا نجبدوها من ليكواسيون ديال لا دغوات اللي غادي نديرو ونجبدو اي دي زيرو ديالنا. مزيان. دابا الا جينا نجبدوها من هاد لا فونكسيون هادي، دونك ها هي دي. دونك هي البوين دو فونكسيونمون ديالنا هي في اي دي غادي تكون هي اي دي زيرو، و هنايا في في دي هي غادي تكون هي في دي زيرو. ها هي دي في دي زيرو. مزيان. هاد لي بوين دو فونكسيون غادي نحددوهم. غادي نصوبو دي زيكزارسيس وغادي نفهموهم اكثر كيفاش كيتحددوا لي بوين دو فونكسيونمون. دابا غادي نشوفو في لي ريجيم ديناميك. كنا دابا هادشي كامل في الريجيم ستاتيك. غنشوفو في الريجيم ديناميك شنو كيتزاد.
كيتزاد لا طونسيون التيرناتيف كتزاد طونسيون التيرناتيف. دونك السيركوي ديالنا في ريجيم ديناميك كيكون عندنا الريزيستانس ديالنا على هذا الشكل كتكون طونسيون كونتينيو و طونسيون التيرناتيف او تي. هنايا او تيل كو هاد او تي هادي ديالنا عطاوها لنا هي او ام او ماكس سينوس اوميغا تي. دائما الطونسيون التيرناتيف كتكون سينوسويدال. دابا غادي نشوفو هنايا غادي نديرو ديود ديالنا le courant I. هاد le courant I اللي ترافيرس هاد لي ريزيستانس حتى هو كي ترافيرس حتى لو ديود. دونك غادي نسميوه اي دي. مزيان. وهادي لا طونسيون ديالنا في. دابا الا جينا نجبدو هادي غنسميوها في او. الا جينا نجبدو في او ديالنا في او دو تي شنو هي او بلس او ام سينوس اوميغا دو تي. متفقين. ولكن الا بغينا نجبدو ليكواسيون ديال لاماي هاد ليكواسيون ديال لاماي دونك غادي تجينا هي في او دو تي وهنايا لا طونسيون انفيرس دونك غادي تجينا ايغال ا ار فوا اي بلس في. دونك ها هي هادي خرجنا. دابا غادي نخرجو اي اون فونكسيون دو في. دونك شنو غادي تجينا اي ايغال ا موان في سور ار بلس في او سور ار. دونك I ديالنا شنو هي موان في سور ار بلس في او. شنو هي في او؟ هي او بلس او ام سينوس اوميغا دو تي سور ار. دابا غادي نشوفو لو كا ديال سينوس اوميغا دو تي ايغال 0 ايغال 1 ايغال موان 1 ونشوفو شنو غادي يعطينا. دونك في لو كا ديال سينوس اوميغا دو تي ايغال 0 هادي تعطينا 0. دونك هادي تجينا هي I لو كورون I ايغال موان في سور ار بلس او سور ار. شنو كنستنتجو؟ هاد لو كورون اون فونكسيون ديال لو طونسيون هي لا ميم دغوات ديال لو ريجيم ستاتيك. لو ريجيم ستاتيك بحال لو ريجيم ديناميك في لو كا ديال سينوس اوميغا دو تي ايغال 0. غادي نشوفو في لو كا ديال سينوس اوميغا دو تي ايغال 1 شنو غادي تجينا لا دغوات ديالنا غادي تكون اي ايغال ا موان في سور ار بلس او بلس غادي تجينا 1 بلس او ام سور ار. مزيان. دابا في لو كا ديال سينوس اوميغا دو تي ايغال ا موان 1 شنو غادي تجينا اي ايغال ا موان في سور ار بلس او موان او ام sur R. مزيان. دابا هاد الثلاثه ديال لي زيكواسيون ديال ليكواسيون دو لا دروات هادي نرسموها. غادي نمسحو هادشي هذا. دابا الا جينا نشوفو هاد لا بونت ديالنا اي ايغال ا y ايغال ا اكس بلس بي. هاد الأ هادي هنايا شنو هي موان 1 سور ار. هنا موان 1 سور ار هنا موان 1 سور ار. دونك هاد لا بونت هادي ما كتبدلش. دونك هادي يجيونا دي دغوات سون هادي يكونوا سون باراليل. هي هادي ما كتبدلش ليكواسيون ديال ا ما كتبدلش. لا بونت ديالنا زعما لا بونت كيكونوا لي دغوات كيكونوا سون اون باراليل. دونك الا جينا نرسمو ها هي دي في ديالنا اون فونكسيون اي دي. مزيان. دابا لا دغوات ديالنا الاولى شنو غادي تكون عندنا؟ هي هكا. هنايا غادي تكون عندنا هي او. علاش؟ حيت سي اي ايغال 0 شنو لقينا؟ ان في ايغال او وهنايا لقينا او سور ار. مزيان. دابا غادي يكونوا عندنا هاد لي دغوات باراليل وحده الفوق وحده لتحت. علاش؟ حيت وحده غادي تكون عندنا هي او موان او ام سور ار غادي تكون عندنا هي لتحت او موان او ام سور ار. وحده غادي تكون عندنا الفوق اللي هي او بلس او ام سور ار اللي هي هادي او بلس او ام سور ار. و هنايا شنو غادي نكونوا؟ هادي الا جينا درنا اي ايغال 0 هادي تمشي لهنا تجينا هي او بلس او ام. او بلس او ام هادي تجينا هنا او بلس او ام وهنا او موان او ام. دونك هادو هما لي دغوات دو شارج ديالنا و لي بوين دو فونكسيونمون ديالهم ديال كل وحده غادي تكون عندنا على هاد الشكل هذا.
على هاد الشكل وهادي على هاد الشكل. مزيان دابا حنايا هاد لي دغوا دو شارج ديالنا لقيناهم اون باراليل، و في لو ريجيم ستاتيك لقينا دغوات وحده. هكا غادي نكونوا سالينا هادشي هذا. غادي نشوفوا في الفيديو الجاي لو ريدغيسور، غادي نشوفوا كيفاش غادي يخدم ان شاء الله. ومن بعد غادي ندوزو ابليكيو هاد لي زيكزيرسيس هادو، كيفاش غادي نجبدوا لي بوين دو فونكسيونمون اللي كنا لقينا ان البوين دو فونكسيونمون ديالنا هي اي دي 0 و في دي 0. غادي نشوفوا كيفاش غادي نحددوهم ان شاء الله في لي زيكزيرسيس. والله يوفق.